يوم اكو شيخ كل ما يشتهي دجاجه يجي خطار، كل ما يجي يذبح دجاجه يشوي يجي خطار ياكلها. قال يعني معقول انا كل ما زين شو اسوي؟ قال خل اروح لاهلي. قال بابا روح انتو خذ الجهال للمرة، خذيهم روحوا زوري، انا عندي بحث اريد اكمله، روح بابا روح. طلع قبل على السوق اشترى دجاجه، ذبحها، صعد للسطح، حمصها، تمن، كشمش، باذنجان، هاي ملاعيبه شنو، مرتاح نفسيا حجي. خلى القبق، قال بسم الله الرحمن الرحيم، يا عظام يا رميم. قال استوت حلوه، خل اروح اجيب صابون وجهي. بس نزل مطيرجي بصفه، اشتم ريحه طيبة مال اكل، تشيت، فتح الجدريه، اكل محترم، دجاج، تمن، كشمش. قبل على بيتهم، عبرها، رجع جدريه فارغه، خلى بيها طيره صغيرة، قبقها وانهزم. صعد الشيخ، خلى الصمون، خضره، لبن، خلى ايده، بسم الله الرحمن الرحيم، يا عظام يا رميم، شيل القبق، طارت الطيره. باوع قال الهي يا عظام يا رميم، هاي افتهمناها، تمن وين، كشمش وين. هاي 2006. هاي 2006. 2006. اكو واحد بغداد، واحد بالبصرة، يوميا يروح للبصره، كل يوم بين يوم أبو بغداد يروح للبصرة. للبصره. فد يوم قال له لا بالبصرة، قال تعال لبغداد فد يوم زورني. اجى، بس يمتى اجى؟ نهاية شهر ونهاية حصة، مفلس كل شيء ماكو، نهاية راتب. قال اخ اجى والله شلون؟ زين استريح، تفضل تفضل. دخل وين راح؟ على الحجية تبيع دجاج. قال الحجية قد دجاج الباشر، دين دين رحمه لوالديك. قلت له لا امشي، كل مرة تاخذ مثل الطين. قال عمي والله اعطيك باكر بالتسعه، الساعة بالتسعه يمشي الفلوس. قلت له 3 دراهم. قال صار والله يصحى. اعطيته الدجاجة، ذبحها، سوى الخطار، نام مرتاح الخطار هو هم. قال انا قلت له بالتسعه، زين ما يجي فلوس انا؟ قال لي الهي لو تاخذ عمرها لو تبعث لي 3 دراهم راح اعطيها اياها. راح نام. والله الصبح كان يفز على عيطه. قال ها شكو؟ قال حجية ماتت. قال له لا كانت قتلت لك نفس على 3 دراهم، شو يخاف؟ اعطيني اياها انا ودي لي اياها، شو يخاف؟ لا هسه اريد ذني مرات تحشيش. الله. واحد سائق تاكسي. ايه. اشرت له بنيه. قال لها وين توصلين؟ قالت له عيني للشارجه. قال لها اي بس لا تتاخرين. ايش عليك؟ ايش عليك؟ لا شلون هاي مال تاكسي؟ صح منه؟ فاليوم واقف وانا باب المعظم. باب معظم، قلت له قلت للبياع الله يخليك. قال لي 2000. قلت له لا مو روح ارده بس روح. قال لي روح روح. اجى الثاني طبق، قال اصعد اصعد. قلت له حج الله يخليك. قال لي لا تصعد يا ابوي تصعد عمي، شنو الفلوس؟ اهم شيء الوجه، اهم شيء الانسان الكلمة الطيبة. على اخلاق. شوف شنو الفلوس وسخ دنيا يا ابني، استريح. هاي بين وجهك بالخير انت خوش انسان طيب. حلو. عمي لازم واحد يساعد الثاني، لازم واحد يوقف الثاني. ترحم الله والدك حجي، الله يبارك بيك. قال هذا ايش قد طلب منك؟ كم علق؟ هواي يريد. قال ايش قد؟ قلت له يقول لي اريد 200 دينار. قال شنو؟ 200 دينار. قال ايش قد راح تعطيني؟ قلت له 150. قال زين انا علي ابوك بعد. حجي وانت قلت وسخ دنيا انت قال تزين امشي احس احرق السيارة ولا حسين راح ابوك مش انت حجي دوقف بس شلون انزل؟ يخرط انا. طيب هو انزل. زين ما قلت لك.